هذا اكل الملوك، هذا من البطن النخلة عرفت اطلع هذا الجمار من بطنه، على ما افتحه بالماطور وبالسكينه اشرحه 4 ساعات هم يلا طلعها لاي 4 ساعات والله العظيم. جمار يفيد المعدة، اقول لك المفاصل، اقول لك للظهر، كل شيء فيه. اي والله هذا اكل الملوك، يعني هسه هذا اي هذا اي هذا اي هذا اكل الملوك بعض، هذا اكل الملوك هذا باعه، هذا اكل الملوك هذا للمعدة، اقول لك المفاصل، للظهر، 100 فائدة بي والله العظيم. اي والله بالقران الله وكيكم 100 فائدة بي. واذا اي واحد اقول لك ما عنده، احنا بخدمة الزوار. نعم. بخدمة الزوار انطي لسان مو داوسه اي ضيف. نعم. اي ضيف من يا دولة عرفت احنا بخدمته ونخليه هنا على راسه، من الكويت، من البحرين، من السعودية، اقول لك من القطر، من الامارات، اي والله العظيم عرفت، من الباكستان، من امريكا، من كندا، اي والله. ربع كيلو ب 4000. نعم. انطي ب 2000، انطي ب 1000، انطي ب4، انطي ب5، انطي ب10، اذا ما عنده هم ننطيه للزاير، عرفت مو مشكلة.